ها ابو احمد، شو الصحة؟ عيدكم مبارك، سلمنا على العيلة شلع قلع. يلا ماشي ماشي، حياك حياك، كلا بي كلا. اوليدي يابا اريد عيدية. في العيدية؟ ايه. تدلل يا ولد، شو عندي غيرك؟ شدك على عيدية؟ ابشر ابشر. هاك وليدي، هذا 1000 دينار الضمة، وهذا 1000 دينار تشتري بيه كيك بيبسي، ماشي وليدي؟ يلا وليدي روح روح. شو ما جاني ولا جاني، شنو السالفة؟ هلا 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 بالرزق. قول وليدي. السلام عليكم. وعليكم السلام. مو عندك طلق؟ عندي طلق، ليش ما عندي؟ ليش الواحد؟ بلب حبيبي. اللهم صل، بلش الرزق. روح باش درباك سوي بين خواته وليدي. هلا ابو سعدون، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. ايوه لأن بابا ذاك قاعد خل اشمر عليه طلقات. ان شاء الله العيلة كلها بخير، ان شاء الله العيلة كلها بخير ابو سعدون. لا ماكو شيء ماكو شيء ماكو شيء يا ابو سعدون. اي عيدكم مبارك ان شاء الله بخير، ان شاء الله بخير ان شاء الله ابو سعدون. يلا ماشي ماشي ابو سعدون، نشوفك بخير نشوفك بخير ابو سعدون. ماشي ماشي الو ماشي. شكرا والله هذه تكون من هذا يا ولد؟ تعال ولك تعال تعال، وانا اقول من هذا يسوي علي طرقات. طلعت انت وين؟ وكان منين جبتين؟ يابا حبينا نشاقى وياك. نشاقى وياك، منين جبتين ولك؟ من ابو حميد هذا براس الفرع. براس الفرع يا عجيب، والله اللعب الغالي على الغالي، يعني انا اعطيتك فلوس تاكل فيه السلايف وتشرب بيبسي تجيب لي هاي الشغلات المو زينة وتاليها وياكم، يعني ما خلاص. السلام عليكم. هلا هلا. بس اريد استعمل صك من بكشن. تبشر، كأنك على دمبكشين جديد وبعده ما طاق لو صجمه. ليش؟ ب2000. هاي فلوس. هلا حبيبي، يا الله يا الله، بلش بلش الرزق. ويلي هاي سوالف العيد. هلا ذني على من فيها ما تقول لي على من. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا هلا. شو عندك حبشكلات مال العيد؟ طلع لي كل شيء عندي. تعال شوف هذا وصلني جديد. حلو. دشو اعطيني اياها. دشو ويا باكيت ما طلع. هلا وهذا باكيت ما طلع. بدني عندك؟ راح اجيب النوم، راح اسوق. العصر ان شاء الله. العصر كل شيء تلقى. هاي الفلوس. هلا رحم الله والديك. هلا بيك ووالديك. هلا بطول البعير يدور دمبكشن. استلم. ابو جابر عيوني وغادي، عيدكم مبارك. ايه والله ضوجه ما كنت العب وياه. ايه ذاك الحجي. عيدكم مبارك. ما شافني والله. لا لا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. لا لا ماكو شيء ماكو شيء. سلمنا سلمنا على العيلة شلك على. ماشي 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 ابو جابر ماشي ماشي. يا ولد يا ولد، هاي من زارك ظهري يا ولد. خلصتك معك يا ولد، الله لا يوفقكم. بالبيت وما ماخذ راحتي من ورا هذا ابن الزغير شيء طلقات. يا ولد حتى بالشارع افتهمنا عيد، بس مو هيك مو هيك يا خالي. وين نروح؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك خالي؟ اهلا وسهلا. شلون صار؟ ادري صدق كذي بيك خالي. عاوزك طول النوم. شنو سويت؟ يعني شايلها تضرب علي صدق من بعيد. من ضرب عليك خالي؟ قول يا الله. انت تضرب لعد منو موجود بالشارع غيرك؟ خالي والله توني شريته. توك شريته؟ اي والله. والله ماكو غير هذا ابو حميد، هذا بالاسواق، هذا براس الفرع، يبيع لكم هاي الشغلات التعبانة. انا على الميول، اذا ما عجبك مصارينك ومصارينه انا مو اسمي احمد. يعني شنو عاوزك تقول حتى تشتري ذا الغراض؟ ها؟ خالي شو عاوزك تقول؟ عاوزك تقول يعني احنا ما نرتاح، ما نرتاح احنا، ما نرتاح انا وياك. خالي شوف ترجع لي فلوسها هسه 7000 دينار. ليش؟ 7000 وهذا ما صار 10. ولك 7000 كيلو طماطم وبوتيته وبصل وتاكل وتاكل به انت وعائلتك. الله يوفقكم. يعني ما نرتاح. هي سيبنديه عيد الناس تسولف ويا ناس تعايدهم صجم صجم طرقات. الله لا يوفقكم. صوج مو صوجكم، صوج هالمحلات هاي وين الشغلة التعبانة حاطينها بالمحل ويبيعونها الناس. الله لا يوفقكم ان شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا. قول لي انت ابو حميد؟ انا حجي، بس لا تريد دمبكشن. اي اريد دمبكشن، بس تقدر تدور لي من هناك؟ والله حجي شغلتك انت تدور سلاح ثقيل. يلا تعال. جايك عمي جايك. سلاح ثقيل. لا ليل ليل ولا نهاري نهار من وراك. ها حجي. عيني عيونك. رايد السلاح. شو تريد عندي؟ موجود. من الثقيل للخفيف. بس النوع مالته يختلف عن النوع اللي بعته للجهاز. شو تريد حجي؟ اريد سلاح اسمه 55. وينك سلاح 55؟ لا موجود. هاي 55. حجي هذا عقارك. يعني كوخك. لا ليل الليل ولا نهاري نهار، طرقات وصجب طايرين ورانا. ادري حجي وقفني انا ما بطلع، احنا شو نسوي؟ يعني بها مضرة، بها مضرة. الله يوفقك ان شاء الله. وبها مضرة. وين نطوجونا بعد؟ العيد نرتاح بيه لو نشبع صجب. الله لا يوفقكم.